أخوك تعطيه ويعطيك، وتأخذ منه ويأخذ منك، تتفق معه وتختلف، تعاتبه ويعاتبك، ثم تصطلحون، وفي آخر النهار تضحكون وتسهرون. يفرح لفرحك ويحزن لحزنك، يرد غيبتك ويستر عيبتك. إذا مددت يدك إلى خير مدها، وإن رأى فيك ثغرة سدها، وإن نزلت بك نازلة واساك، وإن سألته أعطاك، وإن سكت ابتداك. يؤثرك في الرغائب ويتقدم عليك في النوائب. إذا غبت افتقدك، وإذا غفلت نبهك، وإذا ضللت أرشدك، وإذا دعا ربه لم ينسك. هو التاج على الرأس والقلادة على الصدر. أخوك إذا وقع فارفعه، وإذا احتاج فساعده، وإذا ضعف فأسنده.